crêpes بالدجاج والفخوماج. غتولي عندك هاد ال recette ادمان في الفطور هاد رمضان، واحد البنه راه ما يمكنش ما يمكنش. الاولى، في واحد ال blender غدير كاس ديال الحليب مع ثلاثة ديال البيضات. يو، انا مهدي وكن partager ال food بالدارجه. اي recette ناضيه غتلقاوها هنا. غتزيد عليهم معلقه كبيرة ديال الزيت، رشه ديال الملحة مع جوج كيسان العنبه ديال الفرينة ومعلقة من المايزينا باش الكريب يجيوك خفاف، وغتميكسي كلشي دابا في blender ولكن دغيا دغيا. وهنا غنخلي الخليط يرتاح تقريبا واحد 20 دقيقة قبل ما نبداو نطيبوه. غتاخد دابا شي مقلة ديال البغرير مخبيه الوريده في شي بلاصة وغطيب الكريب ديالك على جوج ديال الجوج، ساهله، غير ما تخليهمش يطيبوا بزاف. عاوتاني خديت من بعد دجاج وزدت عليه شوية البصله مع شوية زيت البلديه، ملحة والابزار، تحميره، الزعتر كيعجبني مع الدجاج، والربيع مقطع حتى هو. وزدت على هادشي كامل دابا ال crème cheese ديال Gastromix. crème cheese هو اللي غيعطي ديك الطراوه للدجاج ديالنا باش يولي كريمي وما غيخليش ينشف. المهم غادي خليوه عندكم في اي recette ديال الدجاج. خليت دابا الدجاج يطيب، خديت الكريب وايطاليت عليها معلقه ديال ال crème cheese، فوق من الدجاج وزديت على كلشي بالطريقة ديال البريوه. Next، des recettes ناضين مازال جايين.